السلام عليكم شباب. هاي زوجين كمنجر 14، اني طيره وفحل واني طيره وفحل. طيور درجة أولى ومجربات، يعني أمانة الله اللي يطبقن على التي دي يحصل طيور درجة أولى بالمطيار، وأهم فقرة بيهن الرجوع. يعني اللي يطبقهن على تيدي ذني يحصل حمام عالمي من ناحية الذكاء والمطيار. هاي الزوجين اللي يرغبهن سعرهن 600,000 دينار. طيور كمنجر 14 pure. راح اخلي رقمي، اللي يرغبهن خليه يتواصل وياي. هاي الزوج تقريبا 8 رياش، وزوج مصفيات العواشر. هذا الزوج من هنا والزوج ذاك الثاني. راح اخلي رقم شباب، اللي يرغبن خليه يتواصل وياي. سعرهن 600,000 الزوجين.